من ذاق ما حفظه الله. كانت أم عجوز تمشي مع طفلها الصغير في محطة السكة الحديد الهندية عندما انزلقت قدم الطفل فجأة وسقط الطفل على خط السكة الحديد. لم تكن والدتها العجوز العمياء تعلم ذلك، وكان من المقرر أن يكون وقت الوصول من هناك من الداخل حوالي 10 إلى 15 ثانية. وفي نفس التردد كانت الأم العجوز ترفس يديها وقدميها. فجأة جاء القطار إلى هنا بسرعة كبيرة. كانت الرافعة تدوس على الطفل، وفي غمضة عين أرسل الله تعالى خادمة الملاك، رفع الطفل عن القضبان وألقاه بعيدا، وتم إنقاذ حياة الطفل. الله يبارك لك. لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو مثل هذا، اشترك في قناتنا وأعجب بها وشاركها. شكرا جزيلا لكم جميعا.